कहानी का अनवान। माँ ने जूते बेचकर बेटे को पढ़ाया, फिर बेटा मल का बड़ा अफसर बन गया। एक सच्ची और जज्बाती कहानी। वीडियो स्क्रिप्ट आर्डू में मुकम्मल कहानी। शुरू का मंदिर, पस मंदिर में मधम। البداية موسيقى هادئة في الخلفية، سوق قديم أم تخيط حذاء ممزقا. الراوي بصوت عاطفي ناعم. هذه قصة كانت تخيط الأحذية لنفسها، لكنها لم تدع الخياطة تمس أحلام ابنها. الأم بصوت باك: يا بني، سيكون في يديك قلم وعلى جبينك عز، ولن تلمع أحذية أحد. سأفعل أنا، لكن أنت فقط تقدم. منظر: طفل يقف خارج المدرسة بدون حذاء. الراوي: ذلك الطفل يذهب إلى المدرسة حافي القدمين كل يوم. الأم خيطت حذائين في المساء ووضعت نصف رغيف خبز في حقيبة الابن. منظر: الطفل أصبح شابا. مر الوقت، الأم كبرت في السن، لكن اليدين كانتا لا تزالان تعملان بنفس الطريقة كما كانتا تعملان من أجل رسوم الابن. منظر: في يوم من الأيام تتوقف سيارة عند الباب. الجار: يا ما شاء الله، من جاء؟ الأم تضحك والدموع في عينيها. ابني جاء، الآن أصبح ضابطا. منظر: الابن يرتدي الزي العسكري ويلمس قدام أمه. الابن: أمي، لقد تركت كل شيء من أجلي، كل ما أنا عليه اليوم بفضلك. في النهاية تعليق: الأم التي خاطت الأحذية تعرف اليوم باسم ابنها.